عودة الخطافي. أرسلت شعري وما لي غيره أهب، ما بال حرفي ضئيلا والمدى رحب، ما بال حلمي بعيدا كيف أدرك، علي مع الريح لم أرقص كما يجب، ما لي أرى الصمت كالجبار يرمقني، من هالة النور والأضواء تضطرب، يا ليل يا ليل كم نمت في عينيك منكسرا، أبكي اغترابي ودمع الروح ينسكب، يبدو السكون مريبا والدجى وجع، والفجر يجثو على صدري وينتحب، تقتادني فكري والركب أخيلتي، والذكريات كما العملاق تنتصب، تتزاحم السحب السوداء في يا ليتها كغيوم الصيف تنسحب، يا ليتني صبر أيوب له فرج يأتي على قدر والروح ترتقب، أرسلت قافية الحيرة بلا هدف من دون بوصلة تطفو وتحتجب، أثري حروفي بآهاتي لأسمعني، أثري حروفي بآهاتي لأسمعني، فالشعر يغفو على شطآنه التعب، ألفيت في الحرف معنى لست أدركه، يأتي من الغيب في صمت الدجى يقب، يا ليت للحرف أفواها أحاورها كي يستريح فؤاد غصنه رطب، أمشي على الغيب والأطلال تتبعني مثل الفراش إلى الأضواء تنجذب، في كل ركن حطاما لي أزينه، حتى غدوت قصيدا صدقه كذب، يا ويل حرفي إذا ما استيقظت لغتي، ثارت رؤاي على أشواكها تثب، أشعلت ناري فصار الحرف ملتهبا، فالشعر بوح بدمع القلب ينكتب، يا طيف حلمي دع الأيام تحملني نحو الربيع لعلي منه أكتسب، طبع الخطاف إذا ما طار منفلتا من كل قيد على الأوهام ينقلب، إن مد أجنحة في النور قابلها ظل على الأرض من أفيائه يهب، إن مد أجنحة في النور قابلها ظل على الأرض من أفيائه يهب، من أفيائه يهب. شعر التونسي الحبيب مبروك الزيتاري، تحياتي لكم وشكري.